C'est une chanson qui nous ressemble. Toi, tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Nous vivions tous les deux ensemble. يدي وسنين دايما، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. غدوه ان شاء الله العيد، ربي يحيينا لمثاله. ان شاء الله عيدكم مبروك يا ربي. مشيت قبل العيد عاد، مشيت جبدتك الشعيرات، النفسية تتبدل، اما عندي برشا charge توا، عندي برشا قضيت باش نعملهم، على خاطرنا باش نروحوا اليوم و apparemment باش نروحوا على بكري. donc وانا مازلت لا حضرت لا دبشي، حضرت كانت باش اسكندر، ما عملت حتى شيء، وراني مانيش باقية نصور على خاطرني déçue من اخر vlog هبط. مش على حاجه، la qualité اللي صورت بها طيارة مش normale، طلعت فما problème من l'application اللي نمنتج بها، ومن كي تهبط على اليوتيوب يلزم paramètres انت تبدلو. donc نهارين فات وما صورت لكم حتى شيء، اما ما لازمنيش نفوت اجواء العقيقة خاطرني نحب نصورها لكم détaillé. ان شاء الله يا ربي المرة هذه تصدف انا اللي قلت les paramètres، وان شاء الله يا ربي تكون حاجة باهيه. يلا نهاركم زين. تنفس حمد مش normal. Bonjour، ان شاء الله تكونوا في خير يا ربي. عيدكم مبروك مرة اخرى. Je sais bien اللي انا وعدتكم باش نصور حاجات وما نجمت نصور حتى شيء، مش تقصير اما ضغط مش normal. اول حاجة وتيت ايامات سخونة سخونة مش عادية في تونس، بالحق السخانه. عرفتوا اللي كان الطقس عادي على الاخر والدنيا باردة شوية ومنسمه، tout d'un coup السخانه وصلت ل40، معناها راني من مشهله باش نموت بالسخنه هذه. de un، de deux، اول عيد ومعايا اسكندر، لا نجمت نصور اجواء عيد لحد شيء. déjà انا ما خرجت من البيت باش نشوف الجو الكل، كان لقيتهم كملوا كل شيء وباش يبدوا يشوا وياكلوا وكهو. مش انا ما نحبش ولا لا لا، pas du tout، الله غالب. معناها عرفت كان نستنى فيه هو وقتاش يفيق، نبدلو نقدلو نجبد انا بال tire-lait خاطر ما نجمش نخرج انا هكاكا. حاسيلو ونهار العقيقة الحاسيلو فما صفة charge عليا وضغط مش عادي، مركحت اموري، ما جيت متاع الديكور خاطر مانيش متاكدة منها 100% باش تجيني الى حد نهار، ومازلت شاكه فيها اللي هي تنجم ما تجيش. الحاسيلو ما نجمت نصور حتى شيء، وحتى وقت c'est bon حضرت الدنيا كلها والجو بدا، انا ياسر حشامه. على قد ما تشوفوني OK في الكاميرا نحكي كل شيء مع عباد ما نعرفهمش، مانيش sociable برشا معناها الحقيقة نتاع ربي، ونحشم على الاخر. Et surtout العقيقة صارت في دار حماتي مش في دارنا انا، donc نحشم على الاخر، لا نجمت نصور، الحشمة قتلتني. حدي حد شوية تصاور وال réels اللي عملهم الفوتوغراف كي باش يجوني انا باش نهبطهم في انستغرام، وكان نجمت ال réels تو نهبطه لكم في اليوتيوب. اتاسف بالحق اني ما صورت حتى شيء. حقيقة تعديت ياسر محليه كيف ما نحب الحقيقه، كل شيء parfait الحمد لله يا ربي. لما عائلية فيها شوية اصحاب، فما عباد ما قدرتش تجي على خاطر ثاني عيد، والحقيقة تحبوا صحيح فما عباد عذرتهم انهم ما قدروش يجوني على خاطر نعرف لي الظروف. Par contre فما عباد قيمتهم كبيرة وما جاونيش، حسيت بها الحقيقة. وانا ما نحبش من طبعي اللوم حتى حد، اما انا فيا حاجة انا نتصرف كيف ما انت تتصرف معايا. انت فرحت لي وجيتني وشقيت على خاطري وعملت المستحيل باش تجي وتحضر، انا راني نفس الشيء. انت ما جيتنيش وعطيتني excuse تافه على الاخر، زاده انا راني ما نجيكش ونعطيك excuse اتفه واتفه ونقول ما نحبش نجي. راه surtout حسيتها من العباد القريبه، فرحانة انهم اصلا la famille نتاع راجلي surtout ما شافوش اسكندر، وكي ولدت ما نجموش يجوا بحكم la distance اللي بيناتنا وبحكم الولادة جات قبل les examens وحكم برشا حاجات. وانا عاذره الناس الكل، والحقيقة c'est ma décision اللي انا في نفسي حبيت نبقى على راحتي وحبيت ما يقلقني حتى حد، باش نرجع récupérer فيسع، باش نرجع مريقله. واصلا ولدي ça dépend وقتها، حتى هو déjà حتى تو ما عندوش مناعة comme il faut، خاطر مازال التلقيح ما كملهمش والكل. donc ما حبيت ناخذ وقتي بالقدا، وحبيت نعمل نهار نلمد فيه الناس كلها وكان منهم يشوفوه ويباركوا لي والكل، وهذه احسن décision كانت. الحمد لله روحت امس لداري. وزيد دارك دارك، راهو ما تقول لي لا لا، c'est bon، il suffit استقريت وعملت دارك باش تولي تلقى راحتك كان في دارك هذيك. روحت لداري امس، ما نجمت نسوي باش surtout توا وليت ريتو فما فازا، توا وليت انك كي تمشي لبلاصه معاك دبش bébé ومعاك فازيت bébé ومع يح. alors لا جاب ربي كرهبتنا كبيرة والكبر نتاعها ومعبيه بالدبش، معبيه بالدبش، ما تخيلتش اني باش تكون بالطريقة ذيك، كاني منقلين. وكي روحنا وانا نسوي في دبش، قبل كنت نسوي كان دبشي وساعة ساعة نسوي دبش فارس، معناها توا وليت نسوي في دبش اسكندر وننظم فيه ودبشي، وساعة ساعة نتعدى لدبش فارس. راني امس بالحق ميتة بالتعب. donc اليوم هكا باش نستكوزا شويه، مانيش باش نخدم اليوم، باش juste ننظم افكاري، ننظم روحي، récupérer روحي كالعاده. قهيوتي والله ريحتها مش normal. اسمع، فما عباد نتخيلهم باش يستغربوا مني علاش انا في الصيف نشرب قهوة عربي. اول حاجة راني نشرب زاده نسبريسو عادي على الاخر، اما انا نخلطها بالحليب، والماكينه نتاع الحليب ما فسدت لي، كان ما تتريقل تو نرجع نشربها. ثاني حاجه، انا في الوحم نتاعي هزيت القهوة العربي. علاش؟ على خاطر وقت اللي انا نتوحم، انا c'est déjà في تركيا، ووقتها خذيت بن راهو عجبني مش normal، وكي روحت للدار كرهته على الاخر، وحطيته البن هذاك بحذاه حكك لفاح، كل ما نجبد نطيب نشم ريحة البن. ورو وقتها كان عجبني كي شريته، déjà شريت ثلاثة حكك وعطيتهم tellement الريحه. من وقتها زعفت القهوة العربي. وقتاش رجعت نشرب فيها؟ في رمضان، معناها في الاشهر الاخرانيين بتاع حبيلتي. كي رجعت نشربها tellement متوحشتها و tellement وليت نشرب فيها كان هي. توا بنحب نشم الصباح، حتى كان الدنيا سخونه، الصباح ولا العشاء، شم ريحه القهوة العربي بالزهر، تعمل لي كيف كيف مش normal. by the way، انا قبل مانيش من العباد اللي شربها في قهوة ولا نعمل كيف بالله. سبحان الله، من نهار اللي عرست ولا bon عرفتك جا غرام بالكيسين وكالريق، وليت نحب القهوه، وليت القهوة تعمل لي mood. انا كي نبدا متغشه ولا نبدا هكا قلقه شويه، نعمل قهيوتي وهكا ننظم افكاري ونقعد مع روحي قاعدة ياسر محلاها. بالحق عرفت تطلع لي الدوبامين. كهو مانيش عارفه شنو عندي الجمعة هذه، مانيش عارفه شنو فما في ال vlog، شنو فماش. تو نلمدهم شوي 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 مع بعضهم، وبعد ان شاء الله يطلع هكا contenu فيه حاجات. ميرسي. تفكرت حاجة à propos التيرلي مام كوزي. المرة هذه في مروحتي 3 ايام، هما نهارين ولا هما 3 ايام، لدارنا، اكتشفت انها هي حل برشا حاجات. والله اللي يقدر نشجعه يشريها. راهو ما لقيتش حتى فرصة اني باش نجم نرضع اسكندر مني، كونشي في الصبحيات بكري والا شوية في الليل. الباقي الوقت pratiquement فما برشا عباد، فما شكون داخل خارج. à part هذاك الكل ماكش باش تلقى راحتك وتاخذ الوقت اللازم، biberon اسرع. donc الترلي نقضتني مش normal. هزيت انا معايا حليب congelé déjà ذوبته والكل، وترلي بالرسمي عرفتك اللي نجبد طرف الحليب منه وبعد نعطيه له منه، راهو راهي سطرتني اصلا، نجم نركبها وما فيق بها حتى حد. surtout اسمع، surtout راح نعطيكم astuce، surtout كي تبدو لابسين حاجة واسعه. كي تبدا لابسه حاجة ضيقه وتركب الترلي على صدرك راهي تظهر، معناها مش حتى الكلام اللي نسمعوه الكل راهو صحيح. اما كي تبدا لابسه جبه والا روبه واسعة ومركبه انت التيرلي، ما يلاحظ بها حتى حد وما يشلق بها حتى حد. donc انا كلي نركب التيرلي ونبقى بحذا العباد عادي، وبعد نعطيه direct ال biberon. بالرسمي نقضتني بوجود العباد. راهو اللي مستانسه كان هي ولدها في الدار ولا ترضع ولدها كان وحدها وما جربتش اني خرجت قدام العباد، باش تجي وما عندهاش، معناها ماهيش juste ترضع طبيعي وما عندهاش ترلي، راهي باش تتعب الحقيقة نتاع ربي. donc انا الفترة هذيك هاكا au moins الحليب باش ما ينقص، خاطر كي ما ترضعش برشا راهو الحليب ينجم ينقص عليك. في نفس الوقت الترلي كانت لي solution ياسر محلاها. حكم علينا سي سيد. مشى نهارين بحذا mamie ولا يحب الحمله. استانس بالحمله استانس. اما by the way صغار في ساعة يكبروا ما شاء الله. الحليب تو. هي غسلتها هذيك. اي، هيك كي نبدو برا والدنيا سخونة نحطو فيها ثلج كيلو مسخ غسلته عندك. باش تغسل وباش نطيب شوربة مفوره بالصوص، بس bien sûr ما يحلليش من غير شوف لي حل الكوجينه. اسكندر apparemment عنده شوية سخانه وديدي، c'est la première fois باش نتعامل معها الحكاية هذه، donc مقلقتني شويه، اما انا مش عارفه كيفاش هكا. bon مش برشا سخانه اما مش كيما عادته. حتى غير زي شنو انا ما شاركتش في المشروع السابق. وتلقاني انا مستنى فيكم في فم الباب. شهر ماي اكثر شهر صاروا فيه بحياتي. تحسك يا صاحبي شنو نقول؟ assurance. خرجت vite fait لل pharmacie de nuit، خديت les paracétamol الكل. نعرف اللي les paracétamol خايبين على الاخر، اما في les cas d'urgence كيما هذا ما نستحقوهم بصراحه. فارس tout d'un coup حس روحو grippé، خشمو يجري على الاخر. bon هو احنا عندنا l'allergie الكل راه، donc تقلق على الاخر وخايفين على اسكندر مش normal، donc au moins يسكن روحه شوي. انا نستحقهم في ال migraine نتاعي و je sais bien راهو ماهوش حل الباراسيتامول وخايبين وعندهم اثار جانبيه، اما الله غالب. surtout انا ما نجمش نعدي راهو ما نجمش نبقى من غير حاجة نتاع وجيعه راس، معناها impossible. يلا ان شاء الله يا ربي هو يكون بخير وبرا، وان شاء الله ما يعديش اسكندر. اهم حاجة هو déjà بقي بال bavette تويكا، اما بصراحة خايفة انا واحدة من الناس. Bonjour. تعرفوا الناس تحشش على قهوة على دخان، وانا على شنو نحشش؟ نحشش على حاجة حلوة، وخاصة الجاتو اللي يطيب في الدار، الكيك الدياري نعملو بطريقة ياسر محلاه. déjà هبط لكم ال recette نتاعها في les vlogs الاولانيين اول ما بديت نهبط في les vlogs. ودوب ما قمت عينيها ومبجبجين بالنوم، حاسه بروحي يا ربي نحب حاجة هكاك، نحب حاجة حلوة، ما نحبش جاتو من برا. donc باش نطيب اول حاجة جاتو، بعد نعمل القهوة نتاعي ونركش لها كالعادة، كيما عرفتوني كل صباح هذيك وقت مخصص لي هذاك راهو ما ينحي حتى حد. شنو جاني البارح؟ جماعة الانستغرام يعرفوا، خاطر عملت unboxing direct. حاجة نستنى فيها عندي مدة كبيرة وشهيتها على الاخر، déjà حكينا عليها في ال vlog الاخراني. الدايزن في اللون اللي نحب عليه. حقيقة راني انا نحبت عليها وطلبتها اكثر من مرة، كل مرة يمشي في بالي جابها لي وتطلع مش هي. كي نحيتها من مخي complètement جاتني وما كنتش متوقعة جملة. هذا هو بما يسمى فك التعلق، نهار اللي تنسى الحاجة وما تبقاش مرتبطة بها على الاخر تجيك بسهولة. باش نجربها ونعطيكم رايي فيها. الحقيقة ما تخيلتش روحي باش نعطي رايي من توا. تستحق تستحق تستحق، مش normal بالحق. كل في الشعر، شعري ما خدش مني ربع ساعة، فيسع فيسع تك تك. خيرني ما بين هذه وهذه، bien sûr باش نختار هذه، لكن هذه فيها option ات اكثر، معناتها تنجم تعمل شعرك wavy، juste هذه تخلي لك شعرك straight اما فيسع الشعر ما يفسدش، تعطيك لمعة ياسر مزيان. وهذه تنجم تعمل لك برشا حاجات تعمله لك اما ما يشدش برشا، عرفتوا؟ هذه اللي تخلي لك شعرك فيه volume. Par contre هذه لا، style كيما ال plaque، اما راهي ما هيش plaque، راهي ما تخدمش كيما ال plaque جمله، juste تخلي لك منظر شعرك كاني مخدوم بال plaque. وهذه تحط فيه volume وينجم بالشويه humidité والكل يفسد. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi, tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. وجعتني يا حبيبي. بدلنا زينا نهار كامل، حصل خرجة العشية وساعة على ساعة ما نخرج. ساعة على ساعة ناخذ دايزن. يا ربي على هالدايزن، يلزمني نتحمل كل شيء في جرة هالدايزن هذا. شهري نهار عيد ميلادك. إيه، مش معناتها خذيت لي دايزن معناها وتشيش cadeau في عيد ميلادي، الحقيقة يا سيدي. الحقيقة. C'est bon، جيت لمت الليلة. خبيته انا déjà. قولكم في ال discours. هذا اللي حكيت لكم عليه المرة اللي فات، enfin شريناه. الحقيقة solution اما مش solution طيارة طيارة. تسخن بها الحليب على خاطر يبطى على الاخر. اذا كانوا صغيرك جيعان على الاخر donc لازمك تستنى تستنى باش يسخن باش تنجم تعطيهولي. فيه اذا كان هكا عندنا power bank نسخنوا، والا في الكرهبة تنجم تسخنوا، والا في prise عادي. بعد 15 minutes باش سخن الحليب. الحقيقة bon مش سخن complètement اما دفا au moins، خير من اللي كان بارد برشا. يعني solution باهية اذا كانك انت لبرا، je valide، اما لازمك تصبر عليه الحقيقه. Bonjour، هاكم فلو ياسمين. ديما كل ما نحكي معكم الصباح عينيا مبجبجين. حط روحي في حاجة اللي انا ما نرقد قد ما نرقد ما نشبعش بالنوم. ما فهمتش علاش المشكله، من شكون المشكله؟ مني. نحس في روحي ديما عندي manque نتاع نوم، peut-être من l'allaitement والله اعلم. انا اي حاجة جديدة في بدني نحس فيها نلصقها لل allaitement، ما نعرفش علاش. sinon تحبوا الحقيقه، اعتراف صغير، الامومة ماهيش سهلة الحقيقه، surtout اذا كان انت خديت la décision انك ما تجيبش الصغار من الاول، معناها ما جبتش الصغير دوب ما عرست، ما جبتش الصغير. هي راهي décision ياسر محلاها بالنسبة ليا، راهو كل واحد حر في حياته. انا بقيت presque عامين ويش، presque 3 سنين معناها ما حبيتش نجيب الصغار، خاطر حبيت، وتحبوا الحقيقه، كان الراي ليا نقعد اكثر، اما فارس ما حبش، واسكندر ما كانش programmé الحقيقه، جا وحده، donc مشيئة ربي، رضيت بالامر الواقع. علاش ما نحبش نجيب الصغار على الاول؟ نحب نعيش العمر نتاعي. ثاني حاجه، نحب نكتشف ال partenaire نتاعي. صحيح مش كيما انك مصوحبه والا كيما انك مخطوبه ولا لا، العرس حاجة اخرى. وراني ما ندمتش، je dis bien ما ندمتش خاطرني جبت صغير توا، بل بالعكس فرحانة وديما نحمد ربي انه ربي عطاني النعمة هذه. اما قبل كنت ديما، كان وقتي ديما flexible، الحاجة اللي تجيني، اي حاجة على غفلة راني نعملها. من الاخر ما يعطلني حتى شيء كان خدمتي معنا، وحتى خدمتي نتغاضى احيانا، بما اني انا نخدم في عمل حر، انا نتغاضى على كل شيء وعادي نخرج ندخل، فهمت؟ اليوم على اساس باش نمشي للخدمه، حتى كي باش نمشي للخدمة راني نمشي ما نطولش، معناها نتاع genre ساعتين 3 سوايع حسب ال production اللي هي عندي. معناها اذا كان عندنا production تتطلب وقت peut-être، اذا كان الحاجة ما تتطلبش وقت maximum 3 سوايع، ساعتين. وعامله programme من البارح اني باش نمشي للخدمه، واللي تعاون فيا وتشد لي اسكندر ما نجمتش تجي اليوم، كلمتني déjà بالتليفون وتجي على خاطرها مريضه. انا automatiquement كان عطتني اي excuse اخر خاطر الخدمة ما نلعبش معاها، عرفت؟ كي نبدا عامله planning للخدمة راني ما يلزمني نخدم سي نخدم، اما مريضه، وانا من امس لاحظت اني قراجمها توجع فيها، ما خليتهاش تتعامل مع اسكندر برشا، donc قلت لها ما تجيش ما يسالش. وزيد غدوه apparemment مش جاية، عندها rendez-vous عند الطبيب. شكون اللي وحل؟ هو انا مانيش باش نمشي للخدمه. peut-être كي يروح فارس من الخدمة نمشي للخدمة نتاعي انا مخر عادي، خاطر الحاجة اللي باش نعملها ما تتطلبش برشا وقت معناها. par contre شنو اللي كيدني وانا حاسه روحي عندي برشا نوم، والله نحب نرقد، peut-être كي نشرب قهوة نفيق شوي. اللي كيدني قضية الدار. ما كنتش نبخل عليها complètement، عادي عندي نقضي قد ما نقضي، اما توا غادي نبخل شوية بسكندر وشوية خاطر كي بديت نستانس فما شكون يعاون فيا في الدار. قبل ما ترزيني حتى حركة كان حركتي. مانيش باش نحرك برشا ونعمل قهيوتي نعدل بها مخي، نخدم شوية en ligne هكا هاو ونتولها بسكندر. قابلنا احنا وياهم ليلة الوقفة، ليلة الوقفة رجع بعد العيد الحصيل باهي مش خايف. خاطر قلت لها خديت congé sans solde. ما شاء الله ولدها عمره 6 شهور. ما شاء الله. تبارك الله عليك. اي باش تروح لهم توا في بالي. انا ماني نحيتهم الفرشة، ما عملوا شيء، انا هكا يوترني اعصابي. يعني نفسها صوتها البيليكون يعني. قالوا لي راتبك 10,000 شغالة. اي سخونة بز اليوم انا مع اني نعمل حتى شيء بصراحة. راني باش ناكل ملاوي حسونة. لا، ملاوي عمي ناصر، ياسر بنينة ياسر وتشبع الحقيقة. فهمتش علاش كوكو ظهر له باش يبدا يعمل حس كان كي نبدا انا ناكل. كي وصلوها الكرهبة normalement هيك محسوبة ما جاية من تونس، ماهيش تخدم جاية. فهمتك. طلعت مرة برك لتونس في حياتي. لا بقى احنا خلصنا، احنا طلعناها يعني في المرة. تقريبا طلعها مرتين اليوم. ايش نسميها؟ العادة جينا من الكازينو. Bon، ما صورتش من الاول، اما جينا في ال partie هذه راهو معبي déjà، ما فماش parking، طلعنا فوق الترتوار، اما نسمع باهية ونشمو شوية هواء، والحق تبقى برشا في الدار تفد. تحب sucette؟ Hello، ان شاء الله تكونوا في خير الناس الكل يا ربي. Bon، كنت لبرا tout simplement، صارت لي nouvelle ماهوش تحفون. ال tire-lait نتاعي ال M5 ما حبتش تمشي، واللي فهمته déjà كي مشيت اللي خديت من عندها والكل عملت réclamation، ال batterie سقطت. فهمتش علاش سقطت، شهرين utilisation، ما فهمتش شنو اللي خليها باش تسقط، معناها surtout اللي انا ما نستعملهاش وهي طايحة charge. وبما انه كي باش تعمل réclamation، surtout جاب ربي انا اللي شريت من عندها مولات بارا صاحبتي، معناها باش توصر اني باش تبدل لي tire-lait، خاطر هما ما يبدلوش راه، اما هي باش تلح معاهم باش يبدلوا لي ال tire-lait نتاعي. اما انا ما نجمش نبقى نستنى ما غير tire-lait، ما نجمش غير tire-lait. يا اخي بالزهر لقيت، ما لقيتش ال M5 باش ناخوها توا sur place، خديت ال S12 Pro. المهم تجبد لي الحليب، المهم ما نبقاش هكاكا. وحسيت روحي توترت، ولو اني مانيش من العباد اللي كي تصير لها تفسد لها حاجة ولا، يعني مانيش من العباد اللي عادي نقول دفع الله ما كان اعظم طار الشر، معناها ياسر نتفهم في الحكاية هذوما، معناها عادي تصير في كيف من هكا ولا في صحتي ولا فينا احنا، فهمتوا؟ انا حسيت روحي تأزمت، مش تأزمت، ما حسيت روحي تقلقت. Sinon اليوم راني ما عملت حتى شيء، déjà ما صورت حتى شيء، شو نهاري يتعدى عادي على الاخر. باقي نظف في les biberons وبعد باش نحطهم في باش بعد باش نعقمهم، نظف بال produit هذا من وحده سيليكون هذه خيتها من Shein، وبعد نحطهم في التعقيم، نعقم مرة برك في النهار، مانيش كل بعد غسله نتاع biberon نعقمه، لا نعقم مرة برك في النهار. اصلا نحبو يكسب مناعة انا déjà اسكندر، مش على اقل حاجة تعقيم. نظفت بيت النوم، بعد ركشت على روحي، وبعد صارت فاست ال tire-lait، معناها ولا حتى كي حضروا لي تصاوروا الفيديو نتاع العقيقة ما فرحتش بيه comme il faut، على خاطرني. صارت فازت الترلي direct. يلا دفع الله ما كان اعظم وكهو. شنو باش نعمل؟ باش نعمل حاجة في العشاء، خاطر عملت صوص نتاع تومات، هكا هو في الفطور، على اساس مانيش باش نعمل عشاء، ما حسيته فارس تليفون باش يطيح. فارس مسافر donc لازمني نعمل حاجة، donc باش نعمل روز اذا كانوا موجود و sauce blanche بال escalope. J'espère انه عندي روز. C'est tout. نوريكم vite fait طريقتي كيفاش نعملها. اسكالوب نعملو وحده وبعد باش نزيدو sauce blanche تي crème liquide. وهوني باش نعمل الروز بالزبده، نخلي الزبدة تذوب بالباهي وبعد نحط الروز يتحمس مليح، وبعد نغمو بالماء ونغطيه بطبقه، ما نغطيش بالغطاي، ونخليه لين يشرب الماء نتاعو، يجي كل كعبه وحده ويجي ياسر بنين. وكا bon ما جبتش ال support معايا باش نصور لكم détaillé، هكا vite fait ياسر ياسر تجيني بنينه، واصلا ما تاخذش برشا وقت، vite fait الحقيقة. Sauce blanche pratiquement حاضرت والروز مازال، هذيك تحضر قبل الروز دوب. في حطوطه وبعد انا نلصق انا وياك، حطوطه بعد انا وياك، وبعد انا juste نزيدو كان الماء، sinon discours كل مرة نسمعو فينا خايبين احنا. امس متعدية في الطريق خديت، شفت حاجة عجبتني على الاخر خديتها، تو بعد نوريها لكم. Voilà وشهي على الاخر الحقيقة. فما sauce tomate من القلة، الحمد لله كالعادة. شوف لي حل. Bonjour، بدلت المراية هوني في l'entrée. Bien sûr نجي نعمل حاجة واسكندر يبدا يبكي، على خاطر خديت balance حطيتها في بلاصة المراية القديمة، تو نوريها لكم. والله عجبتني بلاصتها زاده لهنا على الاخر. اش قالكم انتم؟ هكا ça va ولا وين كانت خير؟ تاع القديمة حطيت ال balance هذه، جتني امس déjà وقت اللي انا نطيب في العشاء. والله ريتها مصر يا كوكو، مصر انك تعمل حس كي انا نصور. عندي مده نحب ناخوها على اساس باش نحطها في البلكون، طلعت ملوطه كبيرة برشا ما تجينيش في البلكون، وليت حطيتها في ال coin هذا. Déjà عجبتني ça va ومرتاحه مرتاحة على الاخر. عسلامة. أنا apparemment حششت على حاجة حلوة، لذلك باش نعمل قهوة، خاطر اليوم الصباح ما عملتش قهوتي وما عندي حتى شيء حلو في الدار. عندي كعبة شوكولا حاجة كيف من هكا، خير من بلاش. مش عارفة شبيني ما عنديش mood خروج، نحب نخرج مش حابة نخرج. Sinon اليوم بدلوا لي، عملوا لي échange في تيرلي و juste بدل الموتور نتاع التيرلي، الحمد لله يا ربي. Donc اليوم c'est la première fois اني نستعمل deux tire-lait فرد وقت في les deux seins. بصراحة حسيت احساس غريب، خاطر مستانسه نستعمل في sein واحد وبعد نبدل ال sein الاخر. حسيلو الاحساس اللي حسيته سخفت، جاني هكاك اللي قلبي بدا يرعش وسخفت، خاطر زوز يمصوا فرد وقت. بصراحة ماهيش سهلة، اما apparemment باهيه وقت اللي نستعملها في الليل كي يبدا c'est bon بلعت بالنوم، ما نبقاش نحط نص ساعة في ال sein هذا وبعد نبدل ال sein الاخر نص ساعة، نولي نستعملهم زوز مع بعضهم. OK هي تسخف على الاخر، تخليك تسخف، معناها تحس بالسخفه وكي باش تدوخ. اما خير من نبقى نستنى برشا ساعة كاملة وانا ميته نوم. Sinon شنو فما اخر؟ ما فما. فما حتى شيء spécial الحقيقة في الدار، روتين عادي، لا خرجت لا دخلت لا خدمت لا عملت حتى شيء، juste الخدمه. encore une fois عاود جربت ال Dyson بالرسمي وراني نزرب باه مانيش هكا نركز برشا. عجبني على الاخر ال version تاع ال Dyson هذه، ياسر محلاها وتستحق فلوسها. صحيح غالية اما تستحق، مش كيما الاولى. الاولى بصراحة نحسها ما تمشيش مع الناس الكل. I think انه هذه تمشي مع برشا عباد. مش عارفه غدوه عندي programme نتاع خروج ولا. الريحة بسم الله وما شاء الله. خويا القهوة العربي صيف ولا شتاء انا ما نفرقهاش. وفيها رشه زهر، انا نعمل فيها حتى العطرشيه على فكره. حاجة اخرى، القهوة كي ما تبداش بالوش نتاعها راني ما نشربهاش، تفددني على الاخر وما تعجبنيش. كي ما يبداش فيها الوش وخاصة كي تبدا فيها زيادة سره تعجبني مش normal. C'est une chanson.